السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا فغنشارك معكم التزيين ديال هذه الحلوه هذه. انا كما الشرك سبقت وشاركت معكم هذا لا جينواز ديالها والكلاصاج وحتى هذا الكاناج ديالها. واليوم ان شاء الله فغادي نديروا يعني التزيين، غادي نكملوا التزيين ديالها. وهنايا كنبغي نقول لكم ما تنسونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. وهنايا كنتمنى لكم هنا فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع التزيين. انا اول حاجه عندي 250 غرام ديال الكريمه. عندي هنايا كما كتشوفوا الكاناج ديالي راه هو مصاوب اللي كنت شاركته معكم حتى هو. فالمهم بالنسبه للكاناج هذا ولا جينواز هي هذه كما كتشوفوها. راه كلشي غنخليه لكم في صندوق الوصف. هنايا غادي نخدم هاد الكريمه هي الاولى، غادي نخدمها، غادي نطلعها نوجدها. فهنا باش كتجي هذه مزيانه انكم كتوجدوا كلشي قبل ومن بعد كديروا نهار ديال المونتاج هكا. مثلا باش تبغوا تمونطيو كديروا هكا نهار خاص باش حتى الواحد ما يعياش. هنا غادي ندير هذيك الكريمه غنديرها في الجيب ديال الحلواني اولا البوش. صافي هنا غادي نخليها على جنب. انا من بعد غادي ناخذ المول وهنايا غادي ندهنو بشويه الماء، يعني راه ماشي الزيت، راه غير الماء باش كندهنو. كما تشوفوا انا وريت لكم راه غير الماء. صافي انا غادي نلبسلو هذا البلاستيك الغذائي ولا الفيلم المونتاج. هنا غادي ناخذ الكناج غادي نديرو حتى هو في البوش، غادي هكا باش نوجد كل شيء عاد باش نبدا نخدم. صافي انا غادي نقاد كل شيء. دابا غادي ناخذ المول. اول حاجه غادي نبدا بالكناج هو الاول، غادي ندير واحد شويه غندير عليه الجينواز، من بعد غادي ندور الكناج في جناب، غندير الكريمه في الوسط، غادي اسقيته بعدا بشويه ديال السيرو، درت له داك السيرو. المهم كما كتشوفوا دابا انا راه غادي ندير هكا في جناب، غندير الكناج، غندير هذا الكريمه في الوسط، غادي درت عليها البسكوي ديال اوريو. صافي من بعد هنا نفس المشكل. يعني هكا كديروا طبقه من مره طبقه على حسب الطبقات اللي عندكم ديال العجينه. وهنايا بالنسبه هنا درت الكراميل، فالاخرى درت فيها الكراميل هنا كما كتشوفوا. صافي غنرش عليها مزيان هنايا البسكوي ديال اوريو، كنعاود ندير ليها الكريمه. صافي كندير العجينه ديالي ديك لا جينواز، صافي كنخليها واحد شويه تشد غير شويه، واحد شويه في راسها. صافي من بعد كنعاود ندير ليها الكناج من الفوق. هنا بالنسبه للسيرو فراه درت كاس ديال الماء وكاس ديال السكر، خليتهم حتى طبخوا يعني حتى داب هذاك السكر مزيان. من بعد زدت له شويه ديال الروح البيستاش، غير واحد شويه يعني واحد نقطه، ما تكثروش باش ما يجيكمش حار. المهم غير واحد شي. صافي هنايا من بعد ما قاديتها غادي نحطها في الفريغو هكا حتى غتجي في المجمد. صافي من بعد غادي نعاود نخرجها وغادي نعاود نقاد ليها هكا من الفوق ديالها، غادي نعاود ندير لها شويه ديال الكريمه. هنا انا راه كنت يعني ديك اللقطه ديال ملي كنت بديت كنصاوب بها في الاول ديالها، انا ما نسيت ما صورتهاش، يعني عند بالي انا راه كنصور ولكن لقيتها ما تصوراتش ليا. المهم كما كتشوفوا كتحاولوا انكم كديروا الكريمه، كتحاولوا انكم تقادوها، تبقاو تقادوا فيها، كتاخذ وقت ملي كتبغيو تقادوها بهذا الشكل هذا. يعني راه ماشي دغيا غتقاد، يعني كتاخذ كتبقاو تزيدوا في الكريمه نتوما كتقادوا. صافي من بعد كنديرها في الفريغو حتى كتجمد. فمن بعد ملي كتجمد كنخرجوها وكنخويو عليها الكناج كما كتشوفوا على هذا الشكل. هذا الكناج
هاد عفوا الكلاصاج اللي بغيت نقول لكم، الكلاصاج شو راني راه سبقت وشاركته معكم، سوا راه غنخليه لكم سوا في صندوق الوصف. صافي كنبقاو هكا نخويو عليها حتى كنديروا هكا نعمروها مزيان، يعني باش ما نخليو فيها حتى بلاصه. هما في الحقيقه هاد الحلاوه كيجيو مزيان، الواحد يصاوب كلشي على تيسا ومن بعد كيدير النهار ديال المونتاج. انا كنحيد لها دوك الزوائد اللي كاينين هكا في الجناب ديالها، صافي كندخلهم هكا لداخل باش ما يبقاوش هكا، ما نخرجهمش على برا، ندخلهم للداخل. صافي من بعد انا راه هكا ما صبرتش عليها بزاف، حيت اصلا خصني نخليها حتى كتكرم يعني حتى تجمد. المهم انا راه دغيا غادي نقطعها. هنايا راه غادي كنت غندير نزيلها بهذا بالكريمه في الجناب ديالها، ولكن ما بقاتش عندي. دابا غندير لها غير شوكولاط ديال الفيرميسيل، فدرت له شويه ديال الملمع يعني في هذا في الذهبي. صافي هنا ممكن نديرو غير بالجناب بديك الطريقه، يعني طريقه عشوائيه. هنا غادي ندوروا عليها بالجناب كاملين. صافي من بعد انا غنبدا ندير لها التزيين ديالها بداك العقيق في الدوغينيت حتى هو. فهنا التزيين راه كيبقى على حسب كل واحد والذوق ديالو. انا جاتني هاد الفكره هادي، قلت نديرها بهاد الطريقه هكا باش يعني باش المهم هكا باش تبان مزيان. صافي هنا غادي نكمل لها التزيين ديالها. وهنا الحلوه كما كتشوفوا جات على هذا الشكل هذا. الداخل ديالها شفتوا كيفاش جا، يعني جات راه تبارك الله جات عاليه. المهم بالنسبه للكريمه وداك هذا سميتو داك الكراميل، راه كتشوفوا الداخل كيفاش جا هكا ديالها. وهنا فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نقول لكم اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. المهم هنا كالعاده دائما كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع وبالصحه والسلامه ان شاء الله. كنتمنى ندخل هذا العام هذا ان شاء الله بالصحه والسلامه على الجميع.